هل اللاعب محمود عبد المنعم كهربا مستمر مع النادي الأهلي أم أنه سيرحل إلى الدوري السعودي؟ هذا ما سنتعرف عليه من خلال هذا الفيديو، ولكن برجاء الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. سنتحدث اليوم عن تفاصيل مفاوضات نادي الحزم السعودي للاعب كهربا، وموقف اللاعب وموقف مدربه مستر كولر. الحزم السعودي يرغب في التعاقد مع كهرباء مقابل 500 ألف دولار، مع وجود بند أحقية الشراء مقابل 1.5 مليون دولار، على أن يكون راتب اللاعب محمود عبد المنعم كهربا 1.1 مليون في الموسم الواحد. أما عن كهربا فقد عقد مع وكيله أحمد يحيى جلسة زوم اليوم مع مسؤول في نادي الحزم السعودي للاتفاق على تفاصيل الصفقة، واللاعب يرغب فعلا في الانتقال إلى الدوري السعودي ليسدد ما عليه من التزامات وأقساط مالية. أما على الناحية الأخرى فالمدرب كولر يرفض بقاء كهربا في الفريق، وجدد طلبه برحيل اللاعب من جديد عقب عودته من أجازته في سويسرا. كل التوفيق للاعب محمود عبد المنعم كهربا وللنادي الأهلي في مسيرته الكروية القادمة.